يا مساء الخير او صباح الخير على حسب الوقت اللي بتشوفوني فيه. خلصنا رمضان الحمد لله، وخلصنا العيد واخدنا العيدية وعشنا حياتنا ومخمخنا كده واستمتعنا بالاجازة السعيدة. نرجع بقى، نرجع للشغل والمرمطة اللي احنا كنا فيها. يعني اكيد مش هنفضل قاعدين في اجازة. فوحشتوني جدا جدا جدا. يا رب دايما تكونوا بألف خير وبألف سعادة. بصوا بقى، النهاردة هنتكلم عن ايه؟ النهاردة هنتكلم عن البونبونيرة. البونبونيرة دي القالب ده موجود عندنا كلنا، ولكن في مشكلتين مهمين جدا بيقابلونا فيها. اول حاجة غطا البونبونيرة. احنا لما بنيجي نطلع الغطا من القالب اللي بنلاقيه ان هو بيطلع بالطريقة دي، مكسور للأسف. ما بنعرفش نطلعه ازاي سليم، ونفضل بقى نسأل يا جماعة نطلع الغطا ازاي سليم، يا جماعة نعمل ايه، طب نقص القالب، طب نعمل ايه. وانا الصراحة كنت زيكم جدا. انا بقى اول بدايتي خالص كانت مع البونبونيرة. وطبعا زي ما بقول لكم كل مره، فكره الشغل دي ما كانتش فكرتي، دي كانت فكره اختي وحبيبتي ياسمين حبيبه قلبي. هي اللي قالت لي ان انا ابتدي المشروع ده، وان ان شاء الله الدنيا هتبقى فيه كويسه. فسمعنا كلامها. فطبعا اول حاجه اشتريتها هو القالب ده. وعايزه اقول لكم ان انا كنت جايبه القالب ده من على جروب على الفيسبوك، وكان القالب ده مستعمل، وكان في غلطة او كان في حاجة، يعني ان هي ايه، ان هي ثقب، كان في ثقب كده من هنا. الثقب ده قالت لي ان هو مش هيأذي الكونكريت خالص، ولا هيأثر في اي حاجة، ولكن عشان القالب مستعمل ففي الثقب ده. وانا اشتريته فعلا، وللأمانة هو الثقب مش أذيني قوي، ولكن بيبقى باين في القطعة يعني، بس بنحاول ان احنا نداري الدنيا طبعا. طيب نرجع لموضوعنا الأصلي دلوقتي يا جماعة. القالب ده المفروض ان هو قالب مستورد، ده قالب بونبونيرة. ناس بتستخدمه بيحطوا فيه شمع، وناس بيستخدموه ان هو قالب بونبونيرة عادي يحطوا فيه اكسسوارات وكده. طبعا هحط لكم صور كتير قوي ليه على الشاشة يعني بعد الفينيش بتاعه. احنا لما بنيجي نطلع القالب بيتكسر مننا، اللي هو القطع بعد ما بتجف وبعد ما بتنشف. ايا كان البودر اللي بنستخدمه بقى، سواء بنستخدم بودر كونكريت، ماربل، جبس واسمنت، جبس، بس ايا كان اللي بيحصل ان هو القطعه بتطلع مكسوره. فانا زيكم بالظبط. انا في الاول كنت فاكره ان انا لما اقص القالب فقصيته من هنا ان الموضوع هيسهل عليا، ولكن لا يا جماعه، هو ما فرقش، هي برضو القطعه كانت بتطلع مكسوره. طيب احنا ازاي بقى بنطلع القطعه؟ احنا اول حاجه بنعملها ان احنا، بصوا انا هوريكم دلوقتي عملي من غير قطعه، وهوريكم عملي بقطعه، يعني هصب لكم فيه وهتشوفوا ازاي نطلعه برضو لما القطعه تكون موجوده فيه. دلوقتي انا كنت قصاه بقطر من هنا، وقصيته كده خط مستقيم بقطر من هنا، قلت عشان يسهل عليا الدنيا يعني والحوار. فكل اللي عملته ان انا بقى ببتدي بعد كده اعمل ايه بقى عشان القطعه تطلع معاكي كويسه ومش مكسوره. اول حاجه، شايفين الاربع زوايا دي؟ احنا بنعملهم كده، بنفصلهم عن بعض. اول ما القطعه بتجف وخلاص هطلعها، بعمل الحركه دي. اول حاجه بفصل الاربعه كده عشان القطعه من جوه تبتدي تفصل عن الاربعه دول. تمام. تاني حاجه بعملها ايه؟ ان انا، بصوا شايفين انا بعمل ايه؟ انا بشقلبه كده. تمام، بطلعه كده من القطعه وبيبقى متشقلب، بتبقى القطعه لسه جواه. وببتدي بقى، شايفين صبعي من هنا؟ كل اللي بعمله ان انا بزق لجوه. يعني انا ما بشدش القطعه من هنا، لا، انا بسيب القطعه كده من هنا، ما بجيش جنبها نهائي. كل اللي بعمله ان انا بزق القطعه من هنا، بزقها كده من هنا على تحت كده، على جوه، على ناحية القطعة نفسها. القطعة نفسها بتطلع وبتطلع معايا سليمة. طبعا التجربة دي انا مش بقولها لكم بعد مرة تجربة، لا، انا خلاص الحمد لله بقالي زمن في البونبونيرة يعني. فالحمد لله الواحد اخد خبرة ازاي يطلعها بطريقة صح، فعشان كده قلت ازاي اساعدكم. تاني مشكلة بقى واللي بتقابلني، انا مش عارفة بتقابل ناس كتير ولا لا، بس انا لاحظتها مش بس في قالب البونبونيرة، في كذا قالب، وهي ان الوش بتاعها بيتعوج بعد كده. بصوا، بصوا الوش بيبقى عامل ازاي. سوري انا اسف. بصوا الوش بيبقى عامل ازاي، ما بيبقاش يعني الدورانه، الدورانايه بتاعته ما بتبقاش مظبوطه.
تمام. وده انا لاحظتها مش بس في البونبونيره، انا لاحظتها في كل القوالب. فانا بعمل ايه بقى او عملت ايه؟ جبت عندي سكتش، عارفين ظهر السكتش اللي بيبقى مش جلد كده، بس بتكون الورقه سميكه يعني مش ورقه عاديه. وعملت ايه؟ وابتديت اخد مقاس القطعه دي، حطيت القطعه دي كده عشان دي دورانيه كامله ومظبوطه، واخدت مقاسها. وجبت السكتش اخدت مقاسها عليه، وبعد كده فرغت اللي في النص. تقدري تفرغي بقطر، بمقص، تخلي حد يساعدك لو انت الدنيا معاكي يعني مش هتقدري تتحكمي او ان انت تقصي صح يعني. وبعديها بعمل ايه بقى؟ بلبس اللي هي القطعة دي، بلبسها في البونبونيرة اللي عندي اهو. شايفين؟ بصوا بلبسها ازاي. طبعا بقى الحوار ده بيعمل ايه؟ بيخليها تبقى الدورانية بتاعتها مظبوطة. شايفين؟ شايفين الدورانيه بتاعتها بقت مظبوطه. بتبقى بصب القالب طبعا وهي فيه. طب انا ليه استخدمت ورقه السكتش ما استخدمتش اي حاجه تانية؟ عشان لما انا القطع عندي بتنشف كل اللي بعمله ان انا بعمل كده بتطلع. لكن لو انا استخدمت حاجه صعب، خشب مثلا، اي حاجه تانية تبقى صعب ان هي تتحرك، هيبقى صعب اطلعها لما القطع بتنشف. فدول اهم مشكلتين بيواجهونا يعني في معظم القوالب، ولكن خاصة في قالب البونبونيرة. دلوقتي هنعمل ايه؟ دلوقتي هنصب عملي قدام منكم وهوريكم. طبعا هجري الفيديو كتير عشان اوريكم ازاي تقدروا تطلعوا القطعة من غير ما تتكسر. وكمان المعيار اللي بتاخده الغطا والقالب نفسه بتاع البونبونيرة، انا زي ما قلت لكم انا بعاير بكوبايه. يعني الموضوع معايا مش كده يعني، فبعاير اكتر. فالبونبونيره والغطا بتاعهم بياخدوا كوبايه الا ربع ميه، وكوبايه الا ربع جبس ابيض، ومعلقه اسمنت ابيض. تمام. ده عشان انا بستخدم البودر بتاع الجبس والاسمنت. طبعا لو ماربل انت مش هتحطي اسمنت ولا جبس، انت هتستخدمي كوبايه الا ربع ميه وكوبايه الا ربع ماربل. يا رب اكون بفيدكم، يا رب تكون كل الفيديوهات بتفيدكم. واستنوني في فيديو تاني وهتوحشوني كتير. باي. يلا بقى نشوف الشغل العملي على اصوله. بصوا هنا انا كنت حضرت المقدار، والبونبونيره بتاخد كوبايه الا ربع من الاسمنت، من الجبس الابيض، ومعلقه واحده من الاسمنت الابيض، وطبعا كوبايه الا ربع ميه. تمام، ده المقدار عشان لو حد عايز يعني يعمل نفس المقدار. كل اللي ببتدي اعمله ان انا بصب طبعا في القالب. وطبعا اهم خطوه اللي دايما بقولها لكم، لازم تهزوا كده وتحركوا القالب عشان لو في اي بابلز، اي فقاقيع، اي حته ما وصلهاش الجزء بتاعنا من البودر يوصل فيها. الطريقه دي مهمه جدا. لما ما بنحركش القالب ومش بنهزه، القطع بيطلع فيها بابلز وبيطلع فيه حتت مفرغه ما بيكونش وصل لها البودر. وطبعا دي القطعة التانية، وانا فهمتكم في اول الفيديو انا ليه حاطة الورقة دي. وهنا برضو انا هعمل ايه؟ هصب برضو، وبعد كده برضو ههبد القالب بتاعي عشان تدخل في كل الزوايا، لاني قالب البونبونيرة ده بالذات الاجزاء والشكل بتاعه الزجزاج ده اللي من تحت ده بيخلي ان في حتت ما يوصلهوش البودر بتاعنا، يعني السائل بتاعنا اللي هو زي ما قلت لكم الجبس والاسمنت. تمام. طبعا انا هنا بفضل اعمل الحركه دي ان انا اهزه كده واعدل الورقه، لاني هو لو نشف على الوضع ده خلاص الورقه ما بتتحركش. يعني عايزه اقول لكم هو مجرد ما بينشف الورقه بتنشف معاه. فبحاول دايما ان انا اكون مخليها مظبوطه عشان يبان هو كمان مظبوط. طيب لو في اي زوايد برضو بحاول ان انا اشيلها بايدي كده، وبحاول برضو ان انا اهبده عشان يرجع نفس شكله. وده هنا كنا خلصنا البقدار. وطبعا ما تروحوش في حتة، استنوا بعد ما يتصلب. وجينا بعد فترة كده وحبة حلوين، تقريبا ساعة يعني مش بياخد اكتر من كده، وهنا كان نشف. انا بوريكم قد ايه ان هو بقى صلب. تمام. ببتدي بقى اشيل الورقة، شفتوا بكل سهولة ازاي. ببتدي بقى اخرج القالب كده بالراحة واحدة واحدة، عشان بس ما يبقاش القالب لازق في اي حتة، ولو جيت شدته مرة واحدة ياخد القطعة اللي لازق فيها. فبحاول ان انا اخرجه كده بلطف وبالراحة. وهو الصراحة القطعة دي ما بتبقاش صعبة خالص في ان هي تخرج. طبعا بشيلها بالراحة زي ما قلت لكم. بعديها شايفين القطعة بتلمع ازاي وقمر.
طيب انا هنا بقى عايزه اوريكم حاجه، عايزه اوريكم شكل الثقب اللي بيطلع في القطعه، وده نتيجه ان القالب فيه ثقب. فانا عشان كده نصيحتي ليكم، لو هتجيبوا قطع حاولوا تجيبوها سليمه، ما يبقاش فيها ثقب ولا اي حاجه، لاني انا بعاني عباله ما بخلي الثقب ده ما يبانش. صنفره بقى وزوايد بحطها وحاجات كتير. فحاولوا ان انتوا بعد كده تشتروا قوالب حتى لو مستعمله تكون سليمه وما تغلطوش غلطتي. تمام. طيب نيجي بقى للقطعة الأهم بتاعتنا. القطعة دي اللي هي فيها كل المشاكل، ازاي نطلعها؟ زي ما بقول لكم انا بقلب كده القالب بالراحة خالص قدام منكم كده على الكاميرا اهو. بقلبه بالراحة خالص على اساس ان انا هبتدي بقى اطلع القطعة ما تتكسرش. وطبعا انا بشد الجزئين دول، لازم اشدهم من بعض. الحركة دي مهمة جدا جدا جدا، واي قالب فيه الحركة دي لازم نشدهم من بعض. ببتدي كده اقلبه، كل اللي بعمله بضغط من ورا. انا مش بشد ولا انا بزق لبره. فانا بضغط كده من ورا بكل ما عندي من قوة عشان اوقع القطعة اللي هي ازقها من بره. يعني انا ببقى بزقها من الاتجاه المعاكس. وهنا الحمد لله وصلت القطعة بالسلامة وما كانش فيها اي كسور ولا اي بابلز. هستناكم فيديوهات تانية، ويا رب الفيديو يكون مفيد ليكم. متنسوش لايك وشير.